خلينا نشوف الجمال في ولاية يوتا. تخيل هذا الجو كله أمامك في ولاية يوتا. شنو رأيكم؟ تحبون ايش أجواء؟ مثل ما عودناكم جولة في ولاية يوتا. صراحة الجو جميل جدا، وأجمل ما في الجو إنه أنت تشوف الهدوء. أنا من الأشخاص اللي أحب الهدوء، لذلك أتجول دائما بهيجي جو. نرجع نحكي لكم عن ولاية يوتا. مثل ما نعرف أن ولاية يوتا هي ولاية باردة في الشتاء، لكن حاليا الجو هو فال الخريف، وتتساقط الأوراق بهذا الشهر، فتشوف أنه الأوراق مال الشجر بكل مكان. والشيء الحلو بولاية يوتا بهذا الأشهر أنه تكون الجو كلش طيب، يعني مو كلش باردة، فقط الصبح باردة، لكن تشوف شوف تساقط الأوراق، وخاصة اللي يحب التصوير هذا الجو كلش حلو إله بالنسبة له. والأحبة بولاية يوتا إنه الجو يكون جاف. ما أعرف اللي يعاني من الرشح والعطاس، طبعا هذا الجو كلش مناسب له. ليش؟ لأن الجفاف والجو الجاف مو مثل الجو الويت الرطب والهيومد يأثر عليك جدا، يخليك تعطس، خاصة من تقعد من الصبح عندك عطاس. فأشوف إنه هذا الجو الجاف في ولاية يوتا، لأن هي تعتبر ولاية صحراوية تمتاز بالجفاف، الجو الجاف. فأنا أشوف إنه يعني بالرغم من إنه يعني الجو جاف، لكن هي باردة جدا. يعني بالشتاء هاي الولاية باردة، يعني لا أنت عندك أزمة بالبرد لا تجي نصيحة. فأني دائما أقول إنه تعتمد أنت حسب جسمك. يعني أنت ممكن ما تحب البرد، أكو ناس تحب البرد، يعني تشوفهم إنه يحب البرد، يحب الثلج. فولاية يوتا بطبيعتها مثل ما قلنا الجو الجاف، فمو مثل فلوريدا هيومد، جوها رطب جدا رطب. كاليفورنيا جوها جدا رطب. فلكن ولاية يوتا هي ولاية جافة مثل ما تشوفون. نسويكم زوم على الطبيعة شوية. شو رأيكم بالجمال؟ هاي تساقط هذا الأوراق بكل مكان، يعني شوفوا. خلينا نفركم شوية. تحبون انتم تتمشون طبعا بيوتا، أدري بيكم. خلينا نمشيكم شوية. فبعد شهر نوفمبر ديسمبر أكيد راح يبرد الجو أكثر، وممكن ينزل الثلوج بشهر 1 جانيوري. فتشوفون إنه تشوفون حاليا إنه الجو دا يحاول يتغير، دا يحاول ينطي نفسه للشتاء. مثل ما تشوفون وهدوء. طبعا بعد 6 تشوف الناس يعني إنه تشوفهم إنه يختفون بصراحة. فاللي يحب الشتاء welcome to يوتا. ترحب بيك وترحب بيك إذا تحب الشتاء. تحياتي، أتمنى هاي الجولة البسيطة فادتكم.